السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دروك غادي ندير انا وياكم الروز. هذا الروز يجي بنين بلا حوت ويجي بنين، بصح لا درتو فيه الحوت راه يجيكم بنين اكثر واكثر. هذو ماهوش بايلا، خاطر البايلا تجي فيها كاع الانواع تاع الحوت. انا درتها غير بالكروفيت. هنا شوفوا عندي زوج مغارف كبار تاع الزيت، ودرت عليهم حبه بصله صغيرة قطعتها كما كمكعبات صغار. غادي نقلي البصله مع داك الزيت ونزيد عليهم الدجاج. انا درت الدجاج مزطر، درت غير نص زطر هكا صغير قطعته مكعبات صغار، وغادي نقليه كما قلت لكم مع البصله. وباغي نزيد هنا حبه تاع زروديه وحبه تاع طماطيس كبيرة، وعندي مغرف صغيرة تاع طماطيس تاع القوطي، والثوم زوج فليق تاع الثوم. هنا شوفوا درت الزروديه مع الطماطيس مع الطماطيس تاع القوطي مع الثوم. غادي نقليهم تاني واحد شوية، نقص للغاز ونقلي باش الماكلة تاعكم تجيكم بنينه. لازم تقلوا مليح. هنا كي نقلي كيما قلت لكم هذيك الزروديه قليتها، درت حبه زروديه غير صغيرة، ما تكثروش الزروديه. درت الجلبان ودرت الملح، درت شوية زعفران، شوية تاع فلفله حمراء، وشوية تاع الحوش، شوية تاع سكينجبير بالمغرف الصغيرة رفدتي على راس المغرف. ما تكثروش les épices باش ما يجيكمش هذا الروز تاعكم فيه بنه العطور بزاف. من بعد كي طاب لي ذاك الجلبان، كما تعرفوا الجلبان بالخف يطيب، رميت عليه وحده تاع فلفله قطعتها كما هكا مكعبات صغار، ودرت فلفله حمراء باش يجيكم بنين هذا الروز. كما قلت لكم تنجموا ما ديروش كاع فيه الحوت، ولا كان عندكم الحوت هذاك يجيكم بنين اكثر واكثر، تحسبوا راكم تاكلوا في البايله. كما قلت لكم هذه ماهيش بايله، نعاود نقولها لكم، البايله ما تجيش غير بالكروفيت، تجي كاع بالانواع تاع الحوت. هنا كان عندي الكروفيت، قلعت لها هذيك القشرة تاعها ورميتها هكا، وحبات خليتهم كيما نقولوا حنا، خليتهم هكا للتزيين. وللروز نديرو شوفوا عندنا كاس تاع روز مع 3 كيسان تاع الماء. غير رفد لكم الغليه الروز تاعكم، نقصوا له الغاز وخلوه يطيب في خاطره باش يجيكم ناشف ويجيكم مفرز. صراحة هذا الروز يجي بنين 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 كيما قلت لكم بلا حوت ويجيكم بنين. ولا درتو فيه الحوت هذيك غادي ما تنسولهش كاع البنه. ان شاء الله تعجبكم هذا الطريقة، ومع السلامة الى فيديو جاي. باي.